البنات، السلام عليكم. كي بقيتو مزيانين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. البنات اليوم مشيت وصلت واحد ولد حبيبي، وصلته للمحطه ديال التران. ايوا وهي هذيك المحطه التران ديال طنجه، هي ديك. قربنا من البحر. قلنا علاش ما نخرجوا شويه لحدا البحر، ضربنا شويه الهواء ونصور هذا المنظر هذا. تبارك الله نتوما كتشوفوا صراحه واعر كيحمق. عرفتي كتحس بالهواء صافيه صراحه واعره. منظر صراحه واعر، روعه صراحه غزال. النفس كترتاح. وبغيت نبدل حتى الروتين ديال الخدمه. يعني اليوم ملي جا عندي ولد حبيبي جاب شي سخيره ديالو معاه، هو كان هنايا ساكن في طنجه كيخدم. هي قلت علاش ان شاء الله اليوم نخصو غير الولد حبيبي، ان شاء الله نوجد له اللي كتب الله وديك الشيء. مع تغدينا وجاب شي حوايج خلاهم عندي على حسب هو غادي القنيطره، ما بغاش يديهم كاملين معاه وخلاهم عندي في الدار. قال لي ما نعرف بلي حتى مره اخرى نولي نجي. هي هذيك وجي يديهم. يوم وصلنا جينا لهنايا نشوف شويه، ارتاح شويه نفسانيا، وعاد نبدا ان شاء الله الخدمه. ان شاء الله في العشيه هي هذيك منين نرجع. ان شاء الله في الليل نرشم وباش نبدا الخدمه ان شاء الله. عندي واحد اللبسه بغيت ان شاء الله نوجدها ونحطها ان شاء الله. يا ربي نوريكم كيفاش غادي تجي الطريقه. اليوم مهم بعيد على الخدمه، بعيد على الدار، الشغل ضد الدار. الله اكبر تنطيح. بعيد على شغل ضد الدار. ايوا بغيت نبدا شويه باش نبدا ان شاء الله الخدمه وانا مرتاحه ان شاء الله باذن الله. المهم ان شاء الله حنا قربنا دابا هابطين في واحد الطليعات. قربنا. ها انتم، ها هو البحر غزال. شوف تبارك الله، خير مولانا ما شاء الله. والناس تبارك الله نتوما كتشوفوا حتى هما كيعوموا. صراحه انا ما كتعجبناش البلاصه اللي كيكونوا فيها الناس بزاف، كنبغيو ناخذوا راحتنا. ومع حتى الزوج ديالي ما كيرتاحش، وانا راكم عارفين ما كنرتاحش حتى انا. صافي نحاول نبعدوا شويه. غادي نمشيو لديك البلايصه رافينه اللي فيها الحجر، ندوسو غير في الحجر شويه واخا الوليدات ما يلعبوش ماشي مشكل عندنا. المهم غير جينا نبدلوا الجو صافي. وها نتوما معنا ما تمشيو فين حتى نوصل ان شاء الله للبحر ونصوركم. ها نتوما البنات، لقينا هاد البلايصه هذه جينا نجلسوا فيها انا والوليدات والزوج ديالي. صراحه البلايصه مزيونه ما فيهاش الناس بزاف. عاوتاني ما نقول لكمش جايه عرفتي وراجلي حنا الراس ديري فعلي. والله الا عاد توصلنا لهاد البلايصه. ملي جيت هنا حاني راسي توصلت لهاد البلايصه. اي والله يسترنا فوق الارض وتحت الارض يا ربي. الله يسترنا والله العظيم. صراحه هادشي ما كيتعجبش. الله يعفو صافي. المهم انتم كتشوفوا تبارك الله البحر واعر ما شاء الله. الصراحه هاد النهار فرحت هاد النهار. سميتو منين خرجت لهنايا غير دابا مع ديك دابا راه 6 هكاك خرج ولد حبيبي مع 4:30 وجينا هي ديك مع الطريق وداك الشيء. دابا راه 6. المهم غير هاد السويعه بعدا ندوزو غير نبدلو الجو ونرجعو ان شاء الله. نمشي نتقدى واحد البلاصه كيقولوا لها حومه الشوك ونتقدى فيها، عاد نمشي للدار ديالي ان شاء الله. المهم بعيده شي شويه، المهم ماشي مشكل. المهم هادشي هذا كامل انني نرتاح شويه وصافي نبدل الجو. نتوما كنتو تشوفوا الزوج ديالي راه هو وليداتي. المهم انتم البنات شوفوا هذا المنظر.